بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هنعمل رينج تون للايفون بطريقة سهلة جدا ومفيهاش اي تعقيد. مبدئيا احنا هنشتغل على تو ابليكيشنز. اول واحد فيهم هو الجراج باند، وده شكله موجود على اي ايفون، لكن لو مش موجود لاي سبب او محتاج تحديث بننزله او نعمله ابديت من الاب ستور عادي جدا. تاني واحد هو ايزي رينج تون ميكر فور ايفون، وده شكله وهو available على الاب ستور. بننزله وهقول لكم ازاي نتعامل معاه. هو سهل برضو مفهوش حاجه، كل الحكايه بننزل عليه الاغاني وننقلها للجراج باند عشان تبقى رينج تون. هنفتحه هنلاقي الليست دي. اول واحده make from music لو في اغاني اصلا على الايفون، تاني واحده لو عندي حاجه اسجلها عشان تبقى نغمه، تالت حاجه لو هعمل فيديو نغمه. نبدأ بالطريقة العملية، وهو أول حاجة من منطقة السيرش هنلاقي mp3 juices وجوجل. خلينا في mp3 juices في الأول، وهو بيبقى عليه أغاني انجليش أو عربي اللي احنا عايزينه. دي الأغاني، ومن مكان السيرش فوق بنكتب اسم الأغنية اللي احنا عايزينه. say مثلا نكتب أغنية shape of you. هتطلع لنا كل الفيديوز وكل الحاجات اللي تخص الأغنية بتاعت shape of you، وهندوس داونلود عشان تبقى موجودة على الابليكيشن ونعرف نوديها الجراج باند تبقى رينج تون. تاني حاجة ممكن نعملها هو برضو من السيرش هنختار جوجل. نحول هنا اللغة نخليها انجليش. من جوجل ممكن هنكتب الأغنية اللي احنا عايزينها، زي مثلا هي الأغنية. كأننا بننزلها على اللابتوب عادي خالص. هنختار سايت تكون فيه mp3، وهندوس داونلود. هنا لو عايزين نعمل رينيم للسونج نكتب اسمها shape of you، وبعدين اوكي كده هي بتنزل. فمجرد ما تنزل كده يبقى خلاص نزلت على الاب، وهنعرف نشتغل عليها ونعمل لها رينجتون. هنا هي خلصت خلاص داونلودينج، بيقول لي view song now، ان انا اشوف يعني السونج بقت عامله ازاي. نختارها اهي نزلت في المفروض الاغاني اللي انا منزلاها عشان اخليها رينجتون واهلها يعني تبقى نغمة الموبايل. هنشوف الطريقة اللي بعدها، اللي هي احنا بنعمل الرينجتون بنفسنا، وهي make from music. احنا اتكلمنا عنها ان احنا
تكون عندنا اصلا على الموبايل الاغاني، والتانية الريكورد رينجتون ان احنا هنسجلها بنفسنا، ودي ممكن تستخدم يعني لو مش عارفين اسم الاغنية او حاجة وفي مقطع عايزينه، فاحنا ممكن نسجله ونعمله ريكورد ونخليه نغمة، زي كأننا بنسجل حاجة معينة، بنعمل الريكورد وبنظبط اللي هو الوقت اللي احنا عايزين فيه تبقى هي بداية الرينجتون. وبنعمل له رينيم عشان تبقى محفوظة على الاب، زي مثلا يعني 1 2 3 finished كده خلاص اتحفظت. ونروح لماي رينجتونز هنلاقيها محفوظة فيها. احنا كل هدفنا ان احنا نحفظ الاغاني على الابليكيشن ده وبعد كده نحولها على الجراج باند. نروح منطقة السيرش هنلاقي الاغاني اللي احنا منزلينها shape of you. هنأهلها الاول ان هي تبقى رينج تون وبعدين نحولها، هنشتغل عليها كمثال يعني عشان الموضوع بعد كده يبقى سهل معاكم. shape of you اهي، هي دي الاغنية الكاملة. هنعملها بقى اللي هو مقطع 40 ثانية للنغمات. كده خلاص خلصنا، عملناها مقطع منها، عملناها النغمة، والاغنية الاساسية برضو موجودة، بس ال40 ثانية اللي احنا اخترناهم اتحطت في الرينج تونز اهو النغمات اللي احنا مظبطينها. هنيجي على النغمة اللي احنا عايزينها ونعمل اكسبورت، يعني تصدير، ان احنا بنصدرها ونختار للجراج باند. كده احنا نقلناها للجراج باند، بيتفتح البرنامج لوحده ونلاقي الاغنية اهي موجودة. بيتعمل لها حاجة بسيطة، اول ما بتدوس عليها بتدخل في المنظر ده. لو عايز تعمل لها edit، عايز تضيف اي صوت، اي آلة مثلا، او لو عايز تضيف حاجة بصوتك، في حاجات يعني من الحاجات دي الاضافات. البرنامج كبير، ممكن نبقى نعمله فيديو لوحده، وهو برنامج مفيد جدا. لكن دلوقتي خلينا في الرينج تونز. بعد كده في السهم اللي هو على الشمال فوق مكتوب عليه ماي سونجز، بندوس عليه كده خلاص الأغنية اتحفظت. وبعدين بريس اند هولد، يعني يفضلوا دايسين عليها شوية تطلع القايمة دي. هنعمل آخر حاجة من تحت الشير، ومن الشير هنختار رينج تون اللي هي في النص. هنا بيقول لي يعني زي الخطوة الأخيرة لو عايزة تعيدي تسميتها، بس هي اسمها مظبوط. ودي الحاجات اللي احنا عاملينها قبل كده. خلاص لما بندوس تصدير عشان انا عاملاها قبل كده فبيقولي ان هي موجودة. هنرجع للسيتنج عشان نتأكد ان هي اتحفظت. نشوف، نروح للصوت، الرينج تون، هنلاقيها موجودة اهي تالت واحدة. The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. وبكده نبقى خلاص خلصنا النغمة بتاعتنا. وبالطريقة دي ممكن نعمل اي اغنية احنا عايزينها من خلال البرنامجين دول. يا رب يكون الفيديو بتاعي مفيد ليكم، وان شاء الله لو عايزين اي حاجة في الايفون تاني او اي حاجة في السيتنج ممكن تكتبولي في الكومنتس واعمل الفيديو التاني عليه.